ازيك؟ كله كويس. طيب خلينا الاول نتكلم اللي هو انا عايز اعرف مين كريم. ماشي. انا كريم، انت؟ وانا عمرو. ازيك يا عمرو؟ ازيك يا كريم؟ الحمد لله. الحمد لله. فاحنا بص احنا بنعمل ايه؟ مهم. احنا بنسجل مبدئيا، بنجرب. ماشي. بنجرب نشوف الاضاءه دي هتشتغل عامله ازاي، حلو. والتليفونات الانفستمنت الجديده دي شغاله ولا لا يعني. نايس. ماشي، ربنا يسهل. يا رب. هنعمل ايه بقى؟ هنتكلم في سؤال ماشي. سؤال واحد بس، وهنجيب اخر. حلو. طيب خلي السؤال يطلع من عندنا. اتفضل. احنا لما قعدنا مع بعض فترة مم. كان في حاجات انا اكتسبتها منك، اتعلمتها منك وانت مش واخد بالك، شكرا. وانت كنت بتقول ان الاشخاص هتحاسبني ولا ايه؟ هتحاسبني؟ هنتحاسب في الاخر. شوف انا هستفيد ولا مش هستفيد. انت كنت بتقول ان الافراد بيتاثروا بشكل او باخر من الناس اللي حواليهم، 100%. سواء بالسلب او بالايجاب. فلما قعدت معاك فتره الى حد ما اكتسبت منك شويه حاجات صغيره، فمش عايز اخلي الموضوع بيرسونال، فخلينا نقول مثلا ايه الحاجات اللي انت كنت اكتسبتها من الاشخاص اللي حواليك بشكل عام. اللي كان كريم شايف ان هو لا، انا لما قعدت مع شخص ما اكتسبت الصفه الفلانيه عشان هو كان بيعملها بالشكل كذا وكانت مريحه بالنسبه لي. فايه مثلا الحاجات اللي سؤال سؤال عظيم، انا حبيته. حلو قوي والله يعني بنيت معاه علاقه السؤال ده. جامد. اكيد في اشخاص كتير جدا اثروا فيا، وفي اشخاص كتير اثروا فيا بطريقه انا عارف ان هم اثروا فيا بالطريقه دي. اوقات انا بقلد ناس علشان يبقوا بيأثروا فيا. حلو. بس مين الاشخاص؟ اكيد مش هنتكلم عن مين الاشخاص، بس هنتكلم على ايه اكتسبته، ايه الحاجات اللي اكتسبتها مثلا. بالظبط. ممكن افكر في اهم حاجه اكتسبتها. في حاجات اكتسبتها رباني، ماشي، اللي هو دي اللي بتكون كريم. اوكي. بس في حاجات بقى اللي هو commitment، يعني قبل ما كنا بنتكلم على من شويه، انا commitment بتاعتي ما كانتش اكتر حاجه solid. يعني كنت بخايش اي حد اقول له ميعاد افكس له. مشهور عني جدا انا بتاخر. حلو. وبعدين في اشخاص في حياتي خصوصا في الشغل هم اللي علموني يعني ايه التزام. ولما تقول حاجه ازاي تبقى قدها، ولو انت قلت حاجه ما كنتش قدها تتصرف ازاي. ولو عايز تغير رايك عن حاجه انت قلتها قبل كده ازاي تقدر تعمل كده. وازاي تمانج مع الناس الاكسبكتيشنز بقى، انه انت بتشتغل مع الشخص الفلاني ده وهو متوقع منك حاجات، ازاي تخلي الحاجات اللي هو متوقعها منك دي متوافقه مع اللي انت تقدر تعمله. تمام. فدي كانت اهم حاجه. برضو مش بقدر ابراكتك، يعني مش بعمل كده بشكل واقعي 100%، يعني مش ماشي على ده في حياتي. بس بقيت اوير اكتر ان انا بعيش لحظات محتاج ابقى عارف انا الشخص اللي قدامي ده متوقع مني ايه، وميت الاكسبكتيشنز دي، فابقى ملتزم معاه سواء باللي انا قلته او باللي انا حسسته ان هو هيتعمل او باللي احنا عملناه ومتوقعين ايه اللي هيمشي بعد كده وهكذا. حلو. فاعتقد دي اهم حاجه، دي اهم واحده ممكن اكون مبسوط ان انا اكتسبتها. كوميتمنت. ان انا اتعلمت ازاي اكوميت. بس انا ما بعملش كده قوي يعني، مش بس اتعلمت. طيب لو فكرنا في طريقه لا ما، انا عايز اعرف انت برضو اكتسبت ايه أوكي. تاكلني كده يا باشا. تشرب ايه؟ تشرب هو بدأ الحوار كله اصلا بكوبايه شاي كوبايه شاي بس. لا انا تمام دلوقتي، مش محتاجين نشرب اي حاجه. كان المفروض نجيب كوبايه ميه. نجيب كوبايه ميه براندد مكتوب عليها نسلي. لا مقاطعه بالظبط. اوكي. الحاجات اللي انا اتعلمتها اهم مؤخرا، حاجه اهم حاجه اتعلمتها مؤخرا، انا كنت لحد ما شخص بتوتر وعصبي. واتحطينا في اكتر موقف سوا في حاجه زي كده. استيل لسه بتوتر، استيل لسه عصبي، بس بدات احط ايدي ان انا عندي نقطه التوتر وعندي نقطه العصبيه، وان انا لو متوتر، كنت انت قلت لي قبل كده لو انت في حاجه زي كده مش غلط ان انت تقول انا متوتر وكمان محتاج مساعده في كده. فبدات ان انا افكر
انا ليه بتوتر وايه اقصى حاجه ممكن تحصل من التوتر اللي انا فيه ده. اكتشفت ان انت لما بتتوتر انت بتفقد القيمه اللحظيه للفاليو بتاعت الحاجه اللي انت عايشها دلوقتي. لان انت كل تفكيرك انت خايف من اللي هيحصل قدام، مع ان اللي حصل قدام في الموقف اللي احنا اتحطينا فيه ما اختلفناش كتير خلاص يعني اللي حصل حصل صح. وبقى بيقلب كوميدي كمان بعد كده. فوتنا الطياره. كانت تجربه بالنسبه لنا جديده، ان انا لا انت عمرك فوتت طياره ولا انا عمري فوتت طياره. وبعدين كنا عايزين ناخد اول طياره جايه، واول طياره جايه اللي هو احجز لي اول طياره نازله على مصر اول طياره جايه ما تريت انا هطلع دي بالظبط. فده بحاول نعم زي ما انت قلت ان انا مش بعمل ده دلوقتي بنسبه 100% ومحدش بيوصل لنسبه 100% على طول في كل حاجه، بس كون ان انا حطيت ايدي ان انا عندي مشكله في الحته دي فدي بالنسبه لي بدايه فده انا لو هتكلم عن الشخص فانا ده اكتسبته منك خلال فتره السفر. لو هتكلم عن الحاجه كفاليو لا هي كانت فرقت معايا جدا. اللي هو دلوقتي احنا حالا اتحطينا في موقف فتلاقي في الطبيعي هتلاقي عمرو طب هنعمل ايه وازاي وببدا اجري حوالين نفسي كده. دلوقتي نهدى ونشوف اللي احنا ايه اللي نقدر نحله، ايه اللي في ايدينا نقدر نعمله ونسعى فيه ونشوف النتيجه في الاخر. فبدا الموضوع يبقى اهدى نفسيا عندي. الموضوع بدا بدات اللي هو خلاص اللي حصل حصل اوكي بس نشوف بقى اللي يتحل ازاي. لان اكتشفت ان انا لما كنت بتوتر ولما كنت بفكر في الحاجه زياده عن اللزوم وبحاول ان انا احلها فكنت بحاول احلها بيزد على التوتر اللي انا وصلت له مش النتيجه اللحظيه اللي انا فيها. فبدا الموضوع بيتضاعف معاك، انت عايز توصل لحاجه بليفل اعلى بكتير ومش ده اللي حاصل، انت لسه في القريب. فده طبعا سؤال ايه اكتر حاجه بتوترك في الشغل؟ في الشغل الديدلاينز بجد كلنا بنتوتر من الديدلاينز وان الحاجه تطلع مش زي ما هي اكسبكتد من الشخص الستيك هولدر اللي هيستلم منك او الشخص اللي متقبل منك الحاجه. if you don't meet expectations بالظبط كده. فبحس ان انا من الاشخاص بحس ان انا مقصر في حين ان انت ما قصرتش، انت عملت الاكتيفيتي المطلوب منك، عملت التاسك بشكل ما، اشتغلت فيها بس ما طلعتش زي ما هو متخيل. فده مش دايما هيحصل، يعني هو مش لازم انا اطلع كل حاجه 100% زي ما انت بالظبط مستنيها. صح. لان لو انت ممكن تكون انت مستنيها بالشكل ده فاللي هيستلم منك مش مستنيها بالشكل ده فمش هنقدر كل الاطراف بس بس بتوترك فكره ان انت you do not meet expectations. طبعا انا اقل حاجه بتوترني. طب بتعمل مع الديدلاينز ازاي؟ بحاول ابفر الدنيا شويه، يعني مثلا لو انا مهما بفرنا اخر لحظه لا يعني اللي هو مثلا بحاول من مع الوقت والممارسه بتفكر دي مثلا تاخد مني يومين، طب نحط عليها مارجن صغير مثلا بتاع 3 ايام امرجنها 3 ايام بالظبط. انت بعمل حساب بالظبط كده، اللي هو انا هعمل بقى حساب اليومين اللي انا مش هشتغلهم. اللي هو مثلا انا بفر الموضوع مثلا نص يوم كام ساعه زياده 20% في انا فاكر في نظريه بتاعت ريسك 20% بفر. هل لا مش عامل بيها بصراحه، يعني مش عندي معلومه سوليد بس بتحسبها تقريبا كده وبشوف بقى اللي هو في البروجرس بشكل صغير، يعني عشان اوصل لحاجه كبيره او الاوبجكتيف بعيد لازم امشي خطوه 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 خطوه. ما تجيش اللي هو انا ابدا تعال نبص في الاخر. دي مشكله. وكل ما انت بنتاتش مع بعض بدري كل ما احنا بنكتشف المشاكل اسرع، كل ما احنا بنحاول نحلها بشكل اسرع، كل ما نوصل للريزلت بشكل الطف. اللي هي الاتريشنز اللي بتبقى في النص. فبالنسبه للديدلاين زي بتريز فلاجز مثلا لو في حاجه بريز فلاج قبلها بفتره، مش بريز فلاج قبلها بنص ساعه ولا بساعه، لان زي ما انا متفق مع حد لا اديني اكزامبل على ريد فلاج. اديني اكزامبل على فلاج حصل عشان انت او يعني حاجه حصلت فهتغير التايم لاين على اساسها فطلعت فلاج بدري. يعني هو سؤال واسع بس يعني موقف حصل ما انا مش حاضرني اي موقف بصراحه عشان اكون صريح. انا زي ما قلت لك الموضوع كله حالا اللي احنا قاعدين فيه ده بدا بكوبايه شاي. طيب يعني فانت مش
مش فاكر موقف غيرت فيه تايم لاين، غيرت فيه الديليفربل. يعني انت مثلا كنت هتسلم بكره فبقيت هتسلم بعد بكره. لا مش فاكر بصراحه، بس ممكن تختلف من موقف للتاني. يعني مش لازم تكون حاجه اتغيرت ممكن تكون بريورتي اتغيرت، تاسك دخلت قبل تاسك. ايوه فطبيعي انك هتشفت الموضوع عشان خاطر مش هتسلم الاثنين في نفس الوقت. صح. بتعمل ايه؟ بتكومينيكيت ده ازاي؟ ما هو على حسب. انا حالا فلنفترض شخص ما جه قال لي احنا محتاجين دي دلوقتي. اوكي، احنا في اصلا حاجه قبل كده احنا متفقين عليها ان هي شغاله انا عليها دلوقتي وهتتسلم بكره. فاذا دخلنا الجزء الجديد ده دلوقتي فهضطر ان انا اشفت بتاع بكره ده لفتره قدام، وده اللي هيدخل مكانه. اوكي. فده بيكون كوميونيكيشن فيربال الاول، بنتفق مع بعض وبعد كده بنحاول نوصل للموضوع ده دوكيومنتد. اوكي. يعني انت بتكلم، انت في حد جالك قال لك انا عايز تاسكايه دي دلوقتي وانت اوريدي شغال على التاسكايه. بالظبط. طب والشخص اللي انت شغال معاه على التاسكايه دي متوقع ان انت تسلمها له بكره. اوكي. وانت علشان في تاسكايه دخلت دلوقتي هتشفت، في واحد هيروح يوم وواحد بالزبط. هيجي مكانه. بالظبط. بتقول هيروح يوم اللي كان معاك من الاول اللي كان متوقع ان انت هتسلمه بكره ده ايه، او بتعملها ازاي علشان يبقى مغير توقعاته من بكره لبعد بكره. هو في الوقت اللي احنا فيه ده هو تقريبا نفس الشخص اللي بيقلن معايا. حلو. بس اللي انا متخيله او اللي انا ممكن اكون مريت بيه انت دلوقتي اللي انت عايشه نفس الشخص هو اللي بيبرترايز الموضوع معايا. فانتوا اصلا هو مش هو كده عارف ان في تاخير، او ممكن انتوا بتهايلايت بس على الموضوع، لان هو ممكن يبقى متخيل ان ايه ده احنا كنا متفقين، فهو ما بيبقاش واخد باله من الضغط او من اللخبطه اللي بيكون فيها، فما ياخدش باله مثلا ان كان في حاجه متفقين عليها قبل كده. بس اللي انا متخيله مش متاكد بنسبه 100%، اللي هو تفترض يعني بنتكلم وبقول له احنا حالا في بريورتي جايه من فلان، فانت هنضطر ان احنا نشفت ده، فده مناسب ليك ولا مش مناسب؟ لو مناسب خلاص هي كده اتحلت، لو مش مناسب تعالى نجيب بقى الاطراف المسؤوله عن الموضوع، يعني انت والشخص اللي جايب التاسك وانا، ونحاول نالاين مع بعض عشان نوصل لبوينت بالنسبه لنا احنا الثلاثه. بالظبط كده. طب سؤال تاني، هل مثلا حصل لك في مره ان انت كنت شغال على نفس السيناريو بالظبط بس الشخص اللي جالك يدي لك تاسك دلوقتي قلت له لا انا مش هينفع اخدها دلوقتي انا هوديها لك في المستقبل؟ كلمت مع حد قبل كده قلت له لا مش هينفع دلوقتي ان احنا ناخد تاسكايه زي دي علشان خاطر دي كان لها بريورتي وفي ناس كتير مسؤوله مستنيه التاسكايه اللي انا شغال عليها دلوقتي. يعني مش هيكون شخص وشخص، لا ده هيكون شخص وتيم. ولنفترض مثلا تكنيكال تيم كامل بالباك في الفرونت، فاحنا مثلا داخلين سيشن، فالحاجه دي لازم تبقى جاهزه عشان الناس دي كلها هتبكت فيها. يعني الناس دي هتحط تايم لاين معين على اساسها، هيدوا استيميت على اساسها. ف برضو بحاول ان هو الناس دي كمان هتستنى تشوف ايه. هل هتشوف التاسك از 100% اللي هو لازم تبقى كل حاجه مقفوله بكل السيناريوز كله ولا لو شافوا، ولنفترض في السيتويشن بتاعي انا وانت في الشغل اللي هو مثلا ايه، لو شافوا واير فريم هيبقى بالنسبه لهم الدنيا مرضيه وهيعرفوا يستيميتوا عليها ولا لا. اوكي. يعني هي بتختلف من سيناريو لسيناريو، من موقف لموقف، حتى لو الاشخاص مختلفه فالموقف نفسه هو اللي بيحكم عليك. وساعتها بنشوف ايه افضل حل بحيث ان الدنيا كلها تبقى ماشيه ببساطه بدون توتر. صح. بس يعني انا عاده بحاول، انا عندي مشكله اللي هي الاوفر بروميسنج. فانا مثلا بشتغل مع بي ام فتقول لي هتعمل دي امتى، لا دي الاسبوع ده ودي الاسبوع ده برضه، فاللي هو طيب ايه انت كده هتخش في واحد. انا عندي مشكله احلى من كده. ايه المشكله احلى ان انا ممكن ابروميس معاك بس مش الاسبوع ده، بكره. نايس. ماشي الصبح، ما انا دي بعملها والله. يعني اصلا الفيديو ده لو راح في اي حته في حد هيظهر يقول لي عنده نفس المشكله بجد كل بكره وبكره ما بيجيش. بالظبط. الحمد لله. بس يمكن احنا نفس الحوار. لان انا في نفس السيتويشن ده. بكره انا نازل الكلام ده بكره. طب بكره ده لو بكره اوكي. ففكره الاوفر بروميسنج دي معقده شويه. بحاول ابقى اوير، يعني بحاول ابقى ما بقولش الاسبوع ده غير وانا عارف انا هعمل ايه.
يعني هعملها ازاي، ومتاكد ان الوقت متقسم او انا عندي الاكسبيرينس الكفايه اللي تخليني اخلص ده في الوقت ده. اوكي. لو ما عنديش بقى ببتدي وممكن وانا شغال، يعني انا مثلا قلت الاسبوع ده وبعدين حصلت مشكله، حصل اكتشفت معلومه غيرت افكاري او لقيت ان في حاجه كومبلكس انا مش عارف اعديها. ببتدي اكومينيكيت بقى على طول مع الناس اللي متوقعين مني ده. وفي حاجه بحاول اعملها دايما، اني ابقى بتكلم مع، يعني انا دايما مع سكواد، بشتغل في الشغل مع التيم بتاعي. اوكي. فانا لما بتكلم مع كل التيم، فانا لو هتاخر على حاجه هقول للتيم كله. اوكي. لو هعمل حاجه في ميعاد معين بقول للتيم كله، بحيث ان كل الناس تبقى متوقعه انا هعمل ايه. وده بطريقه ما بيجبرني اني التزم بكلامي، لانه المتوقعين مني ناس كتير. مش حد واحد ممكن ما اردش عليه. اوكي. انما لو ناس كتير خلاص كده، لو كلهم كلموني يبقى انا عندي كارثه. صح. ولو انا ما عنديش كارثه وما بردش عليهم هتبقى مشكله. اوكي. يعني ده ساعدني شويه في ان انا اقلل فكره الاختفاءات والالتزامات. حلو. يعني خلينا بقى نتكلم على، لا دي انا عايزها بصراحه في قعده تانية يعني، بس هتكون اللي هي حته الوقت، كوبايه شاي تانية. بس هو الوقت استيميشن، مش فكره استيميشن از استيميشن، لا انا عايز اللي هو الوقت اوفر اول. اللي هو كريم بيتعامل مع كلاينت، كريم بيتعامل مع اصحابه، كريم بيتعامل تقسيمه الحياه، اللي هو زي ما كنا بنتكلم دلوقتي بتقولي اللي هو حاجات انا هصحى الصبح اعملها، فانا هبقى كوميتد ليها، فانا محدد لها وقتها. ايوه. هصحى من النوم افطر، هروح اشتغل، هعمل كذا هعمل كذا. فدي انا عايزها سايد توك لوحدها، ندي كوبايه شاي تانية. ايوه. بس بتواجهني صعوبه فيها برضه. وفي ايه بقى؟ في الروتين، ان انا اكون روتين. اوكي. وده معقد قوي بالنسبه لي على الاقل. حلو. لانه مش كل يوم، بص مش بعمل حاجه ثابته في يوم معين، بس مثلا بلعب كوره كل 3. ماشي. وده جزء من الروتين اللي موجود. بس ده اليوم الوحيد اللي فيه روتين. اوكي. لكن بعد كده انت كل الايام التانية على الله سبهلول ليك. بس بحاول ايه بقى، اللي هو كل يوم انا لازم اروح الشغل. انا عندي اوبشن اشتغل من البيت. اوكي. بعمله الخميس اوقات، بس بحاول دايما اروح كل يوم الشغل. ف اوقات بروح مظبوط في ميعادي. كنت لسه اسالك بقى على الجزء ده. طب انت كل يوم بتروح الشغل في ميعادك؟ لا طبعا. طبيعي. لا طبعا. اكيد. الجزء الاولاني من اليوم ممكن اشتغل فيه شويه، او لو عندي ميتنجز بدري بعملها من البيت. خصوصا انا ساكن قريب، يعني دي ميزه، فده مساعدني جدا ان انا اروح ابقى بتحرك ما بين الشغل والبيت بشكل اسهل. فلو عندي ميتنجز او حاجه بخلصها في البيت وبعدين اروح بقى اكمل الشغل، فالمسافه مش هتاخد مني وقت. فهمتك. بس لا، محتاج ابقى بروح في ميعادي بقى، يعني علشان اظبط الروتين. وبرضو لو دخلنا في تفاصيل بقى الحته دي، زي الفطار مثلا، محتاج ابقى بعمل فطار، او محتاج ابقى عندي روتين بتاع اكل. انا بطلب اكل كتير، فمحتاج برضو اصلح البيهيفير فده يكون روتين جديد مع الروتين بتاع تظبيط ميعاد الشغل. فانا كل اللي عملته، انا اسف قطعتك، لا كل اللي عملته ان انا حددت النقط اللي انا محتاج اركز عليها، اشتغل عليها، بس ما عملتش ناحيتها اي اكشن. ما هي بقى ده اللي كان السؤال اللي على الدور، اللي هو هل ان انا لما اعمل روتين اللي هو بحدد كذا حاجه مع بعض، فانا هبقى هعمل ده وهعمل ده وهعمل ده، تحس انك اول يوم او يومين ظبطت ده كله، تاني يوم لا خيشت، تالت يوم ضربت خالص. فده بتخيله اللي هو مش هتظبط كل حاجه في نفس الوقت. صح. يعني مش من اول 2024 هروح الجيم وهقرا كل يوم ارتكل وهعمل سبسكريبشن في بلاتفورم معينه، وهشوف فيلم معين كل يومين او كل اسبوع. هتلاقي نفسك اللي هو انا بقيت عندك حاجات كتير بالظبط، ومضغوط بقى لو انا مش لاحق اعمل حاجه، مش عامل حاجه خالص. صح. بس في حد نصحني برضو بفكره ان تخليها حاجه، يعني اشتغل على حاجه واحده حته. اوكي. حاجه واحده حته يعني لا، ما تعملش حاجات كتير في نفس الوقت، مش تقرا وتخرج وتتعلم حاجه واحده، اشتغل عليها وظبطها، وبعد كده كمل تعود عليها، وبعدين نبقى ادخل حاجه جديده وتعود عليها، وبعدين ادخل حاجه جديده، وهكذا. بالظبط. فكانت برضو فكره لذيذه. حلو جدا.
فيمكن عشان كده ابتديت بالكوره وبقيت هي دي الحاجه الوحيده كونسيستنت يوم الثلاث. حلو. بس فيعني محتاج بقى اشوف ايه اللي بعده. عايز روتين جديد او هابت جديده تشتغل عليه بالظبط. والموتيفيشن بقى ايه اللي بيخليك تكوميت. يعني انا مثلا في مره التزمت لمده شهرين في ان انا بصحى اتمرن في البيت ومبعملش حاجات معقده خالص. ابتديت بعمل 3 ضغط 3 بط 3 سكوات. حلو. وكل اسبوع كنت بعلي او كل يومين 3 كده كنت بزود العدد لحد ما وصلت 30 30 30 في كل واحده فيهم. حلو قوي. وتعودت على كده وكان شيء لذيذ جدا. وكنت متخيل ان انا كده خلاص انا كل يوم انا عمرها ما هتتغير. قعدت مثلا شهرين ولا كده. حلو. بس لا برضو ضربت مني الموتيفيشن اللي كان مخليني اعمل كده اختفى. اوكي. فوانس ان هو اختفت مع كل حاجه. بالظبط. تمام. ولما الواحد بيريح من حاجه هو بيعملها خلاص كده هي بتريح منه هي كمان. اكيد. اوكي. فكده هل 7 دقايق لسه ما خلصوش؟ مش عارف هو تليفونك شغال حاسس موبايلك فصل شغال 21 دقيقة. طب فين التايمر؟ مش عارف. طيب السلام عليكم. طب انا عايز اسمي القعده دي 21 دقيقة. نسميها 21 دقيقة. انا كنت هسميها كوبايه شاي. كوباية شاي. انا موافق معاك كوباية شاي. نسميها كوباية شاي. بس يعني فعلا شايف انا 50 ممكن. بس هو ما كانش 50. مش 50 هو كان شايف فتله. بس خليها 50. 50. هي كوبايه شاي مهما كانت نوعها. في الريكورد. يلا بينا.